أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نکاح کے بعد دلہا اور دلہن کے لیے دعا. بارك الله لك بارك الله لك وبارك عليكما وبارك عليكما وجمع بينكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لك وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. ترجمہ: اللہ عز و جل تجھ کو برکت دے اور تجھ پر برکت نازل فرمائے اور تم دونوں میں بھلائی رکھے.